بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله اليوم نكملوا لي فيديو لا فيديو تاع سبانيك تشري بروتوكول. بون نديرو ان ريكاب كيما موالف. شفنا في لا فيديو اللي سبقت البروتوكول سبانيك تشري كيفاش يدير لا سيليكسيون تاع الروت بريدج، كيفاش يبدل لا كونفيغوراسيون تاع لي بور في لي سويتش نون روت. بون اكسبليكاسيون ما نزيدش نكسبليكي باسكو راه كاين لا فيديو اللي سبقت راه فيها ليكسبليكاسيون اون ديتاي. بون اليوم ان شاء الله نشوفوا لو سبانيك تري بروتوكول، نديرو ان لاب ان براكتيس لاب. بون لا توبولوجي اللي نخدمو بها عندك 5 سويتش، لي 5 سويتش هادو فيهم لو سويتش 1 هو روت بريدج. بون كي تروح للباكيت تريسر تخدم بالباكيت تريسر، باكيت تريسر يمد دي زادرس ماك الياتوار. بون اون بليس عندك لي سويتش، قلنا كي تشري لو سويتش لا بروميير فوا بار ديفو لا فالور تاع لا بريوريتي تكون 32768. ستادير هنا عندي لو سويتش 1 2 3 1 و 4 و 3 و 5 و 6 عندهم لا بريوريتي ايغال، عندهم بريوريتي ايغال اللي هي 32768، ستادير بار ديفو 32768. بون هنايا لو سبانيك تري بروتوكول كي يكون عندهم لا ميم بريوريتي لي سويتش واش يدير؟ يروح يشوف ماك ادرس. بون في الماك ادرس قلنا the switch with the lowest MAC address will be the root bridge. اسمها انا عندك لو سويتش افيك الماك ادرس الصغيره هو يولي يخدم كوم روت بريدج. بون في الحياه العمليه تاعكم ما تقدرش تخدم بهاد لا كونفيغوراسيون، ما تقدرش تخدم بهاد لا لوجيك هادي. علاش؟ نعطيك اكزومبل. عندك دو سويتش، يكون عندك واحد قديم باغ اكزومبل فيه فاست ايثرنت، لي بور تاعه كاع فاست ايثرنت، شغل عنده اون بيرفورمانس ليميتي. بون نتا حبيت تبدل تحب تزيد ان اوتر سويتش جديد افيك اون فيتاس تاع باغ اكزومبل 1 جيجا بيت ولا 10 جيجا بيت. بون دير بون تكونيكتي مع لوتر سويتش. بون هنايا افيك بيان سور اون رودوندونس تاع لي ليان تاع لا كونيكسيون. هنا واش يوقع لك؟ لو سبانيك تري بروتوكول كي تاكتيفا يخير لك لو سويتش القديم. هنا نفترض باللي الماك ادرس تاع السويتش قديم صغير على الاخر على تاع جديد. بون قلنا علاش يخير القديم وما يخيرش الجديد؟ باسكو لي دو سويتش عندهم لا بريوريتي بار ديفو اي ريغلي ا 32768. بون هذه اون برانسيب مفهوم. بون انت درك واش دير باش تبدل ترجع لو سويتش الجديد تاعك هو لو روت بريدج، تروح تبدل له لا بريوريتي تاعه. بون دوك نشوفوها في اللاب ان شاء الله. بون قبل ما ندخلو في اللاب نهضر لكم على اون تكنولوجي كي بروبر ا سيسكو اللي هي لا تكنولوجي بي في اس تي بلس. بون واش هي الفرق بين هذه واللي شفناها من قبل؟ بون شفنا حنا في الفيديو اللي سبقت شفنا باللي عندنا ما درتش لا ريغلاج تاع تاع بليزيور فيلان. كان عندي فيلان 1 اللي هو الفيلان بار ديفو خدمنا به. بون في البي في اس تي اوليو يكون عندك ان سول سبانيتري يقدر يولي عندك بليزيور سبانيتري بار فيلان. صدير عندي باغ اكزومبل عندي 5 تاع لي فيلان باغ اكزومبل 100 200 300 400 400 و 500.
هادو لي فيلان هادو اللي راهم عندي نقدر نكريي لهم يقدر يكريي لهم نخدمو ب بي في اس تي. ستادير شاك فيلان عنده سباني تري بروتوكول تاعه. دونك كي يكون عندك شاك فيلان عنده لو سباني تري بروتوكول تاعه، تقدر يكونوا عندك بليزيور روت بريدج. علاش نديرو هكا؟ نعطيكم اكزومبل. هنا باغ اكزومبل في الحاله هذه تاع السي اس تي كومون سبانينغ تري، كان عندي كامل الترافيك يفوت على هذا لو سويتش 1. ممكن باغ اكزومبل هذا لو سويتش 4 ولا لو سويتش 3 ولا لو سويتش 6 ما يخدمش ابار ولا كانت كاينه اون كومونيكاسيون باغ اكزومبل مع هادو بين هاد لي ان ديفايسز ومع لي زوتر ان ديفايس ولا مع لو سيرفر. ستادير هنا عندك اي موفيز جيستيون تاع لي ريسورس ريزو اللي راهم عندك. بون كي يكون عندك اي موفيز جيستيون تاع لي ريزو تاعك تاع لو ريزو تاعك، تقدر بالبي في اس تي واش دير تكري بلوزيور روت بريدج. ستادير هنا شغل راك توزع الخدمه على كامل لي سويتش تاعك، تكون عندك لا ريدوندونس اون بليس تكون عندك لا بيرفورمانس. بون هنايا نعطيكم اكزومبل. هنايا باغ اكزومبل في هاد الحاله هادي سي لا ميم توبولوجي مي هنايا عندي كرييت بون بور لو فيلان 200 درت لو اس دبليو 5 رجعته هو لو روت بريدج، والاس دبليو 4 رجعته هو الروت بريدج تاع الفيلان 100. فوالا هذه بون اللي حاب يزيد يقرا على هاد الاخر ولا بون هذه سي لود بالانس. بون قبل ما نزيد نفهمكم في كيفاش يحسب هنا بون في البي في اس تي باش تجبد البريدج اي دي. بون البريدج اي دي كيفاش تحسبه؟ تحسب بون لا بريوريتي كودي سير 4 بيت اي لو فيلان اي دي كودي سير 12 بيت. بون قلنا لو بريدج بون هذا سي لو بريدج اي دي متكون من 4 بيت تاع لا بريوريتي اي 12 بيت تاع الفيلان اي دي. نعطيكم اكزومبل. بون بريوريتي باغ اكزومبل اذا كانت البريوريتي ايغال ا 32768 والفيلان اي دي ايت ايغال ا 100، يولي عندنا بريدج اي دي 32868. تسمى دير 32768 بلس الفيلان اي دي باغ اكزومبل 100. ملي كان عندك 200 تولي عندك 32768 بلس 200. فوالا. وهذه دوك اللي ما فهمهاش ولا نزيد نفهمها فيها دوك يجي الوقت ان شاء الله اللي نشوفوها اون ديتاي. بون فوالا برانسيب. دروك ندخلو في نديرو ان لاب نفهمكم كيفاش ديروا لا كونفيغوراسيون تاع الكسمون تاع لو سبانينغ تري، كيفاش تموديفي لا بريوريتي بار ديفو. بس ندير بوز لا فيديو نعاود نرجع لكم في الاخر. بون فوالا هي لو باكات تريسر. هنا عندي لا توبولوجي اللي هضرنا عليها. عندي 5 سويتش 1 2 3 4 5. عندي دي بيريفيريك ان ديفايسز باردون عندي دي بي سي امبريمونت وعندي دو سيرفر. بون هنايا عندي بون هنا راني نخدم بالكومون سبانينغ تري. ستادير عندي سبانينغ تري وحده باسكو لوجيكمون عندي ان سول فيلان. بون ندخلو باغ اكزومبل لو سويتش هذا لي نورمالمون هو لو روت سويتش روت بريدج نديرو باش نشوفو لا كونفيغوراسيون تاع سبانينغ تري. نديرو لا كوموند show spanning tree. هنايا شوفو هاي لا كوموند درناها show spanning tree. نفهمكم في هاد الاخرين. بون عندي روت اي دي ستادير هنا ديجا هنا كيما حنا نقولو صرات لا سيليكسيون تاع لو روت بريدج. بريوريتي 32769. نفهمكم من بعد علاش 69
69 ماشي 68. بون عندي ادرس، هاي الادرس ماك تاع لو سويتش باردون، لو سويتش لو روت بريدج، هاي الادرس ماك تاعه. بون في هاد الحالة هادي هنا عندي ستادير هذا لو سويتش 3 بار ديفو خير لي لو سويتش 3. بون كوست 4 ستادير عند خصه لو روت كوست 4 بورت 4 hello time 2 seconds max age 20 second forward delay 50 seconds. بون نفهمكم في الكوست هذا. بون هي اون برانسيب روت بريدج اون برانسيب normalement c'est le SW1 mais par défaut le puisque راه عندي كامل راه عندي la priorité par défaut est réglée à 32768. ها هي لا 32768. le spanning tree protocol واش راح يشوف الماك ادرس. بون في هاد الطوبولوجي ريزو هادي بيسك عندي 5 شكون هو لو سويتش اللي عنده ماك ادرس صغيره؟ ها هو هذا هو ستادير لو سويتش 3. بون لو سويتش 3 هو الروت بريدج، ستادير هذا هو لو روت بريدج. بون هنايا هاد لو سويتش هذا غنكونيكتي مع لو سويتش 3 في الجيجا بيت. بون قلنا جيجا بيت الباد كوست تاعها سي 4. علاش هنايا صبنا كوست 4 تسمى كيما حنا نقولو باش بون لو سويتش 1 باش يلحق لو روت بريدج عنده باد كوست 4. بون نزيد نفهمكم في الاخرين في لا كونفيغوراسيون تاع لي بور. بون لو اس دبليو 1 عنده لي بور، عنده ان روت بور. ها هو روت بورت في البور 3 هو الروت بورت تاعه. ستادير هنايا دقيقة فوالا هذا هو الروت بورت تاع لو سويتش 1. لي زوتر بور راهم في مود ديزيغنيتد كوست 4. بون هنا كاين عاود حاجة اخرى بورت بريوريتي. بون بار ديفو بورت بريوريتي راها كامل 128. دونك كي تكون كامل عندهم لا بريوريتي 128 كامل بار ديفو 128. واش هو لو دوزيام كريتير هو لو نيميرو دو بور. باغ اكزومبل كيما هنايا عندنا من 1 ل 10. هنا ستادير باغ اكزومبل صافي دير كوا صافي دير حنا سوبوزون عندك لو سويتش 1 مكونيكتي مع لو سويتش 3 في اترافير دو بور. باغ اكزومبل حنا نقولو 3 بلس 5 باغ اكزومبل 3 اي 5. بون بيسك عندهم لا ميم بريوريتي بار ديفو لي بور عندهم لا ميم بريوريتي. شو هو لو دوزيام كريتير اللي يشوفه لو سبانينغ تري بروتوكول اللي هو لو نومبر نيميرو دو بور. بون انا سي بون نورمالمون انا فهمت كامل. بون نشوف بون قلنا بريوريتي. بون هادي هالو تايم سي كوا؟ هالو تايم سي كيما حنا نقولو هاد السبانينغ تري بروتوكول يولي شاك 2 سكوند يبعث بي بي دي يو فريمز شاك 2 سكوند كيما حنا نقولو باش يشوف ليطا تاع لو ريزو لوجيك. بون نورمالمون سي بون. دروك عندي بون قلنا حنا عندنا هادو لي سويتش هادو. هذا هو راه عندنا هذا هو لو روت بريدج. نشوفو باش نتاكدو سبانينغ تري. فوالا دونك هنا في سويتش 3
فوالا عندنا بريوريتي 32769. قلنا بون هذا هو لو روت بريدج. بون قلنا الروت بريدج لي بورت تاعها كامل يكونوا اون مود ديزيغنيتد. فوالا بون دروك دروك ندخلو في دروك كيفاش نديرو باش نرجعو هذا هو لو روت بريدج. باش ترجع روت بريدج واش دير؟ دير enable config terminal، من بعد دير عندك دو كوموند تقدر تتحكم بهم في الاخر. سوا دير spanning tree VLAN 1، دير priority par exemple. فوالا عندك دير هاد لا كوموند spanning tree VLAN 1. بون حنا قلنا بار ديفو راهم في VLAN 1. priority عندك من 0 حتى 61440 تانكريمونتيها بار 4096. حنا نديروها باغ اكزومبل نديروها 4096. هذا في السويتش 1. بون هنا دروك كيتبدل، دروك هنا نورمالمون راح نبدلو الروت بريدج. نديرو دروك عاود نرجعو سبانينغ تري. فوالا هاهي تبدلت. بيرات كان روت بريدج اس دبليو في 3. دروك شكون ولا رجع الروت بريدج؟ رجع هذا ستادير اس دبليو في 1. ولا كاينه اون اوتر كوموند ديرها، كاينه اون اوتر كوموند دير بون انوبل بون بدلو باغ اكزومبل بدلو نديرو باغ اكزومبل سويتش 6. حنا نقولو باغ اكزومبل سويتش 6 باه نردوه هو الروت بريدج. بون نديرو نشوف اكسيت show spanning tree. بون روت بريدج هو سويتش 1، هاي الماك ادرس تاعه. حنا في هاد الحالة باغي نردو هذا هو الروت بريدج. واش نديرو لا كوموند config terminal، بعد نديرو spanning tree VLAN 1 root primary. دروك نعاود نرجعو ل لا كوموند لي باش نشوفو بها لا كونفيغوراسيون تاع spanning tree. فوالا ها هو رجع هو الروت بريدج. بون لو دوزيام كا نشوفو وين يكون عندي دي بون شاو فيلان بريف. شوفو هنايا لي فيلان راهم عندي في هاد لا توبولوجي هادي. عندي فيلان 100 اي فيلان 200. بون كونسيرنون لو سبانينغ تري نشوفو كيفاش راهم كونفيغوري. بون هنا عندك سبانينغ تري سوا تكتب ديريكتومون شاو سبانينغ تري يافيشيلك سبانينغ تري. فوالا يافيشيلك سبانينغ تري تاع فيلان 100 اي فيلان 200. ولا تحب ديريكتومون باغ اكزومبل نحب نشوف انا غير فيلان سبانينغ تري في فيلان 100 باغ اكزومبل. فوالا ندير هاد لا كوموند شاو سبانينغ تري فيلان 100. وهنايا عندي روت بريدج. روت بريدج هو لو سويتش نيميرو 3. فوالا هذا هو الروت بريدج. روت بريدج هو الاخر. هذه في 100 في 200 عندي روت بريدج هو كيف لو سويتش نيميرو 3. وهنا نحوس نبدل الروت بريدج. مانيش حاب ندير هذا الروت بريدج. واش حاب ندير انايا؟ حاب ندير هذا لو سويتش 1 نديرها روت بريدج تاع الفيلان 200 والاس دبليو في 2 هذا سويتش 2 نرجعه هو الروت بريدج تاع الفيلان 100. كيفاش ندير؟ سهله. ندخلو في الاول لو سويتش 1 هذا ندير enable config terminal.
غندير سبانينغ تري فيلان بون هنا راني في فيلان 200 برايمري فوالا باردون فيلان روت برايمري فوالا. دونك هنايا رجعت السويتش هذا رجعت هو روت بريدج toujours des routes de WR pour sauvegarder la configuration toujours des routes. Donc شوفوا ال exit show spanning tree VLAN 200 voilà voilà هو رجع هو الروت بريدج la même chose نروح نعاود le switch 2 ندير enable config terminal ندير spanning tree VLAN 100 root primary فوالا رجعت هو. دوك انا عندي دو روت بريدج ندير نعاود شو exit WR pour sauvegarder la config بعد ندير exit ندير show spanning tree VLAN 100 فوالا رجعت هو روت بريدج. هنايا شفنا بون نديرو نروحو لهذا لو سويتش نشوفو الامباكت تاع لا كونفيغ. نديرو الصون بون نشوف فيلان صون فوالا بون فيلان صون روت بريدج هو لو سويتش 2 و فيلان 200 root bridge c'est الماك تاعه السويتش فوالا. هذه هي لا ديفيرونس بين كي يكون عندك ان سول روت بريدج غادي الكومون سبانينغ تري ولا الحالة الزوجة اللي هي بي في اس تي بلس. هنا دوك راه عندي دو روت بريدج عندي سويتش 2 اي السويتش 1. بون فوالا لحقنا لا فان تاع لا فيديو نيميرو 10 شفنا فيها دو لاب. شفنا لاب تاع سبانينغ تري بروتوكول كي يكون عندك روت بريدج واحد وشفنا لو كا تاع وين يكون عندك دو روت بريدج بار ديفيرون فيلان. لا فيديو نيميرو 11 ان شاء الله راح نشوفو نكملو لا سويت تاع سيسيانو نشوفو فيلان ترانكينغ بروتوكول ونديرو الريكاب على كامل واش شفنا في لاير 2 بروتوكول باش ندخلو ان شاء الله في لاير 3 ندخلو في لي زادريس اي بي و فوالا. هذه هي ان شاء الله تكونوا استفاديتوا من هذا الفيديو. نقول لكم ربي يوفقكم و على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.